لم يكن أحد يتخيل أن طلب نفقة بسيط سينتهي بسلطان يضع السم في فمه هربا من الفضيحة، وخاتون تنقض كالفهد لتطير الخاتم الذهبي قبل فوات الأوان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم في قناتكم قصص حقيقية تكشفت. قبل أن نبدأ هذه الملحمة العجيبة التي تحمل أعظم دروس الحياة، لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل الزر ليصلكم تحفيزنا اليومي لتنمية الذات وتغيير العقلية. والآن لنعود إلى البداية، إلى تلك الصرخة التي هزت أركان المحكمة. صرخة الخاتون زمردة في قاعة المحكمة لم تكن من أجل نفقة أولادها، بل كانت الشرارة التي أخرجت مفتاحاً ذهبياً غامضاً من جيب زوجها السلطان. وقفت الخاتون زمردة أمام قاضي القضاة تطالب بحق أولادها، وهي لا تعلم أن هذه القضية ستكشف سراً دفنه زوجها عن الدنيا كلها. كان السلطان بارسباي يقف بثبات الجبال، ملامحه الصارمة لم تهتز، وكأنه يملك قوة تجعل المحكمة بأكملها تحت رحمته. شاهين وشقيقته نازلي كانا يقفان مكسوري الخاطر، ينتظران ما ستسفر عنه مواجهة والديهما الشرسة أمام الحاضرين. ضرب القاضي شرف الدين الطاولة بيد حازمة، وطالب السلطان بتقديم كشف كامل عن ثروته الحقيقية التي يخفيها في صناديقه. مد السلطان بارسباي يده ببطء داخل قفطانه الأخضر، لكنه لم يخرج مالا، بل أخرج أسطوانة حديدية قديمة مختومة بالشمع الأسود. في زاوية مظلمة كان الخادم المخلص بركان يراقب تلك الأسطوانة الحديدية، وقد شحب وجهه وتملكه رعب قاتل كاد يفقده وعيه. تقدم الحارس أصلان بخطوات ثقيلة، وتسلم الأسطوانة الحديدية من يد السلطان لينقلها مباشرة إلى منصة القضاء العالية. كسر القاضي شرف الدين الختم الشمعي الأسود ببطء، وفتح الوثيقة القديمة ليفاجأ بوجود بقع دماء جافة تغطي الكلمات. اقتربت الخاتون زمردة لتلقي نظرة، لكنها تراجعت إلى الخلف فجأة وهي تصرخ من هول الصدمة التي قرأتها في السطر الأول. بدأ القاضي شرف الدين يقرأ الكلمات المكتوبة بالدم بصوت جهوري هز أركان القاعة، معلناً بداية الكشف عن السر الأعظم المحرم تداوله. ابتسم السلطان بارسباي ابتسامة باردة غامضة، وكأنه يخبر الجميع بأن ما سيسمعونه الآن هو مجرد بداية لعاصفة ستقتلع الأخضر واليابس. انهارت الخاتون زمردة على ركبتيها فوق البلاط الحجري البارد، بعد أن أدركت أن مطالبتها بالنفقة فتحت أبواب جحيم لم تكن مستعدة له أبداً. تقدم الابن الأكبر شاهين ليرفع أمه من الأرض، وعيونه تشتعل غضباً وحيرة من الكلمات الصادمة التي تلتها المحكمة عن ماضي والده. انفتح الباب الخلفي للمحكمة ببطء، وظهرت الداية عجوزة بجسدها المنحني
وهي تحمل في جعبتها الشهادة التي ستغير مجرى القضية بالكامل. حاول الخادم المخلص بركان التسلل هرباً من الأبواب الجانبية بعد رؤية الداية، فالخوف من انكشاف دوره في المؤامرة القديمة جعله يرتجف. لكن الحارس أصلان كان أسرع منه، استل سيفه الحديدي في لمح البصر وسد مخرج الهروب، مجبراً الخادم على العودة إلى وسط القاعة. ومن بين الحشود كان التاجر أفرام يتابع المشهد بابتسامة خبيثة، فهو الصديق القديم الذي يعلم أين تم إخفاء الذهب الحقيقي طوال تلك السنين. وضعت الفتاة البريئة نازلي يديها على أذنيها وهي تبكي بصدمة حين نطق القاضي باسم كهف العبيد السري الكائن تحت قلعة والدها. خطى السياف غشم خطوة مرعبة إلى الأمام بجسده الضخم وقناعه الأسود، معلناً أن وقت العقاب قد حان، وأن القصة اتخذت مساراً لا رجعة فيه. تقدمت الداية عجوزة ووجهت أصبعها المرتعش نحو السلطان بارسيباي لتكشف عن الليلة المظلمة التي استبدل فيها الرضيع الشرعي قبل 20 عاماً. سقطت الوثيقة من يد القاضي شرف الدين من هول الصدمة، والتفتت الأنظار كلها نحو شاهين الذي لم يكن يعلم أنه ضحية هذه اللعبة. تراجع شاهين بخطوات مهتزة وهو ينظر إلى والده المفترض، محاولاً استيعاب فكرة أنه ليس الابن الحقيقي لهذا السلطان الصارم. صرخت الخاتون زمردة بجنون واندفعت نحو السلطان، متهمة إياه بحرمانها من ابنها الحقيقي ودفنه حياً في غياهب النسيان. تدخل الحارس أصلان بقوته المعهودة ليمسك بالخاتون الغاضبة ويمنعها من الوصول إلى السلطان. وسط حالة من الفوضى العارمة، رفع السلطان بارسيباي يده في هدوء مريب وضغط على فص خاتمه الذهبي ليفتح مخبأ سري يحتوي على مسحوق غريب. تحرك السياف غشم ممسكا بفأسه الضخم بانتظار الإشارة النهائية من القاضي لتنفيذ حكم العدالة في القاعة التي امتلأت بالخيانة. استغل التاجر أفرام الانشغال وقام بدفع صرة ذهب ثقيلة للخادم بركان لكي يلتزم الصمت ولا يذكر اسمه في تجارة العبيد المحرمة. ارتمت نازلي باكية عند أقدام شقيقها شاهين، متوسلة إليه ألا يصدق هذه المؤامرة الدنيئة التي تمزق شمل عائلتهم. ألقى الخادم بركان الذهب أرضاً وصرخ بأعلى صوته معترفاً بمكان الكهف السري الذي يحتجز فيه الابن الحقيقي، لتبدأ الرحلة نحو الحقيقة الصادمة. وقع القاضي شرف الدين مرسوماً عاجلاً بفتح الكهف السري وتفتيش قلعة السلطان، متحدياً السلطة بأكملها من أجل إظهار الحق. أدار السلطان بارسيباي ظهره للجميع ونظر بغموض نحو الأفق، مدركاً أن أسوار قلعته الحصينة لن تحمي أسراره بعد اليوم. تقدم الخادم بركان مرغما ليكون الدليل إلى مخبأ العبيد، وهو يعلم أن كل خطوة يخطوها تقربه من حبل المشنقة. رفع الحارس أصلان شعلة النار لتبديد ظلام الممر الحجري الهابط إلى أعماق الأرض،
حيث تدفن الحقائق المروعة. سار شاهين خلف الحراس يحمل فانوسه، والشكوك تمزق قلبه، باحثاً عن الفتى الذي سلب منه هويته وحياته الهادئة. وفي عمق الكهف الموحش وقفت الداية عجوزة أمام زنزانة خشبية قديمة، والدموع تجري في تجاعيد وجهها حزناً على ما تسببت فيه. ومن خلف الأعمدة الصخرية كان التاجر أفرام يراقبهم برعب، محاولاً إخفاء الصندوق الحديدي الذي يحتوي على عقود بيع الخدم والعبيد. بقيت الخاتون زمردة في قاعة المحكمة كتمثال من جليد، ممسكة بمفتاح حديدي صغير وجدته ساقطاً، وكأنها عثرت على أول خيط للمؤامرة. رفعت نازلي رأسها بفزع حين اهتزت جدران المحكمة نتيجة انفتاح البوابة الحديدية الضخمة في سراديب القلعة السفلية. خطى السياف غشم داخل الكهف المظلم ليفصل بين الخائن والضحية، لتصل الرحلة إلى منتصفها بانتظار المواجهة الكبرى. اقترب الحارس أصلان بشعلته المضيئة من قضبان الزنزانة الحديدية لتكشف النار عن خيال سجين يتحرك في الظلام الدامس. تراجع شاهين وسقط الفانوس من يده مذهولاً حين رأى خلف القضبان شاباً سجينا يحمل ملامح وجهه ونفس عينيه بدقة مرعبة. جثى الخادم بركان على ركبتيه باكياً بنحيب مرير، معترفاً بأن هذا السجين النحيل هو ابن السلطان الحقيقي الذي حرم من ضوء الشمس. وقف السياف غشم كالجبل فوق الخادم المرتجف، مستعداً لكسر القفل الغليظ وإنهاء عقود من العبودية والظلم بضربة واحدة. حاول التاجر أفرام الخبيث استغلال الذهول لتهريب صندوق العقود الذهبية، ظناً منه أن عيون العدالة لن تلمحه في عتمة السراديب. لكن الحارس أصلان لمح حركته، فاتف بسرعة البرق وضغط بمقبض سيفه الحديدي على يدي التاجر، محبطاً مؤامرته الأخيرة لتهريب الأدلة. أخرجت الداية عجوزة تميمة نحاسية قديمة كانت حول عنق الرضيع يوم استبداله، لتقدم الدليل القاطع الذي لا يمكن لأي سلطان إنكاره. وفي قاعة المحكمة نظر السلطان بارسباي إلى السم الأسود المخفى في خاتمه، مفكراً في نهاية مأساوية قبل أن يراه الناس مكبلاً بالحديد. نهضت الخاتون زمردة من مقعدها بعيون حادة كالنسر بعد أن لمحت تحركات زوجها الغريبة، وشعرت بأنه يخطط لهروب من نوع آخر. ضرب القاضي شرف الدين بطاولته مجدداً محذراً السلطان من أي حماقة، بينما كانت أصوات الحراس العائدين من الكهف تتقرب حاملة الحقيقة أليكذوز كاملة. رفع السياف غشم فأسه الثقيل، وبضربة واحدة هائلة حطم القفل الحديدي للزنزانة المظلمة لتتطاير الشظايا، معلنة نهاية عهد الحجب والسرية. انفتحت البوابة الحجرية العتيقة ليخرج منها الفتى السجين، يخطو خطواته الأولى نحو الحرية، واضعاً يده فوق عينيه من شدة وهج الشعلة. تقدم شاهين ومد يده ليرفع الفتى النحيل من عتمة الأرض، ونظراتهما
وتلتقي في صمت مهيب أكد لكل الحاضرين صلة الدم المفقودة. قيد الحارس أصلان يدي التاجر أفرام الخائن ودق خلف ظهره، دافعاً إياه بخشونة نحو السلالم ليعود به إلى منصة القضاء مكشوف الستر. تحركت الداية عجوزة بخطواتها الثقيلة وراء الموكب، ممسكة بالتميمة النحاسية كأنها تقود الحقيقة بنفسها إلى ساحة الحساب العلني. وفي القاعة العلوية قرر السلطان بارسباي أن ينهي فصول اللعبة بنفسه، فرفع خاتمه المرصع بالسم نحو فمه ليهرب من خزي الفضيحة. انقضت الخاتون زمردة كالفهد وبضربة سريعة من يدها طيرت الخاتم الذهبي من أنامله ليتحطم على الأرض، مانعة إياه من الهرب بفعلته. نظر القاضي شرف الدين بجلال وصرامة إلى المسحوق الأسود المتناثر على البلاط، مدركاً أن محاولة الانتحار فاشلة وأن العقاب الأرضي بانتظاره. انفتحت أبواب المحكمة الكبرى بعنف، وشهقت نازلي برعب ودهشة عندما رأت شاهين يدخل وإلى جانبه شاب نحيل يحمل نفس الملامح الحرفية لشقيقها. ارتمى الخادم بركان على وجهه أمام منصة القضاء يرتجف بكامل جسده، مقراً بذنبه ومستسلماً للعدالة بعد أن وضعت الحرب أوزارها وانكشفت خبايا الماضي. تقدمت الخاتون زمردة بخطوات مرتعشة وعيون باكية نحو الفتى النحيل السجين لتنظر في عينيه وتبحث عن ملامح طفلها الذي حرمت من ضمه 20 عاماً. نطق الفتى السجين بكلمة واحدة مرتجفة وهو ينظر إلى التميمة النحاسية لتتأكد الأمومة في قلب زمردة وتدرك أنه قطعة من روحها. وقف شاهين ينظر إلى شقيقه السجين ثم التفت بوجهه نحو السلطان بارسباي وعيونه تملأها التساؤلات عن ذنب هذا الفتى ليعيش مدفوناً في الأرض. تسلم القاضي شرف الدين التميمة النحاسية القديمة من الداية عجوزة وفحص النقوش السلطانية عليها ليقطع آخر الشكوك باليقين الدامغ. تراجع السلطان بارسباي وسقط على كرسيه الخشبي الضخم مطأطئ الرأس لأول مرة في حياته بعد أن تحطمت هيبته وجبروته أمام الجميع. أجبر الحارس أصلان التاجر أفرام الخبيث على الجثو أرضاً بجانب صندوق الوثائق لتنكشف بالدليل القاطع تجارته غير المشروعة في عتمة السراديب. اندفعت نازلي ببكاء مرير واحتضنت شقيقها النحيل العائد من غيابات الكهف لتعوضه عن سنوات القسوة والظلم الدامس. تقدم السياف غشم بجسده الضخم حاملاً الأغلال الحديدية الثقيلة ليدقها حول معصمي السلطان الذي طالما كبل رقاب الأبرياء بظلمه. ألقت الداية عجوزة عصاها الخشبية أرضاً وانهارت باكية أمام منصة القضاء طالبة الغفران بعد أن طهرت ضميرها الملوث بالسر القديم. رفع القاضي شرف الدين المفتاح الذهبي عالياً بيده الحازمة ليعلن صمت القاعة بالكامل تمهيداً للنطق بالأحكام النهائية التي ستغلق كتاب هذه القضية المروعة. نطق قاضي القضاة شرف الدين بالحكم الأول بمصادرة جميع أموال وأملاك التاجر أفرام الخبيث وتجريده من ثروته
التي جمعها من دماء الخدم والعبيد، سقط التاجر أفرام مغشيا عليه على البلاط الحجري من شدة الصدمة، بعد أن رأى مملكته المالية تتحطم في ثانية واحدة أمام عينيه. ثم التفت القاضي إلى الخادم بركان وحكم عليه بالنفي المؤبد خارج حدود البلاد، عقابا له على صمته الطويل واشتراكه في تزوير الحقائق. تقدم السياف غشم وقيد يدي السلطان بارسيباي بالأغلال الحديدية الثقيلة، معلنا تجريده من لقبه وسلطانه وتحويله إلى سجين ينتظر القصاص. سحب السلطان المعزول ذليلا خارج قاعة المحكمة بطلب من العدالة، وسط نظرات الحشود التي لم تكن تصدق أن هذا الجبروت قد انتهى أخيرا. أعلن القاضي شرف الدين إعادة الحقوق كاملة للابن الحقيقي النحيل، مسلما إياه ثوب الإمارة ومرسوم وراثة، كل ما ملكه أبوه بالظلم. بكت الخاتون زمردة بفرح عارم، وهي تجمع في حضنها ولديها معا ابنها الذي ربته وابنها الذي عاد إليها من ظلمات الكهوف السحرية. تقبل شاهين الحقيقة برضا ونبل، ومد يده مبتسما لشقيقه الحقيقي، متعاهدا ومقسما على حمايته ومشاركته الحياة والعدل من جديد. خرجت نازلي ممسكة بأيدي شقيقيها خارج أسوار المحكمة المظلمة، لتبدأ عائلتهم عهدا جديدا نقيا خاليا من الأسرار والدماء. أغلق القاضي درج مكتبه العتيق بالمفتاح الذهبي، طاويا قضية النفقة العجيبة التي بدأت بطلب بضعة دراهم وانتهت بفتح الكهوف وإسقاط العروش. وبكده يا جماعة تكون القصة بتاعت النهاردة انتهت، وشكرا لكم على حسن المتابعة للنهاية، ويا ريت تكتبوا لي تعليق وتعملوا شير للفيديو ده، ويا ريت تعملوا لايك، واستنوني ان شاء الله في القصة القادمة.